السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hallo, liebe Schüler. Wie geht's alle? Gut? إن شاء الله gut. وأتمنى لكم دايمًا الخير يا رب، اللهم آمين. طيب إحنا heute wir haben Lektion im Akkusativ den oder ihn. أوكي؟ إن شاء الله عايزين نحط الden والihn دول في جيبنا ويبقى قمة في السهولة. بس محتاجين نركز ثواني، مش هاقول لكم دقايق، ثواني بس نركز فيها وبعد كده نبدأ نحل ونطبق على اللي إحنا أخدناه. هاستأذنكم بس دلوقتي تعالوا ناخده مع بعض ونقراه كويس أوي. عندنا هي الnominative والaccusative، عندنا الماسكولين والنيوترال والفيمينين oder plural. Was bedeutet das؟ احنا بقى نفهم كده بالراحة وناخد المفتاح ونعرفه كويس. عندنا الجراماتيك في الدايتش بيبقى nominative وaccusative oder dative. طيب احنا عندنا الماسكولين اللي هو المذكر، والنيوترال اهو الماسكولين مذكر، نيوترال محايد، فيمينين اللي هو مؤنث، والبلوغال اللي هو طبعا الجمع. حلو، تمام قوي. احنا عندنا الارتيكلز بتوعنا اسمهم ايه؟ bestimmte article. اوكي، عندنا الماسكولين المذكر طبعا بياخد der، والنيوترال بياخد das، والفيمينين بتاخد die. طب والبلوغال زي الفيمينين also die. طب im accusative أحط إيه في الداع؟ في الماسكولين بحط den، الداع بتتحول لدن. طب والداس بتتغير؟ ناين. طب والدي بتتغير؟ ناين. طب البلوغال بتتغير؟ also ناين. يبقى الحاجة الوحيدة اللي بتتغير معايا هي الدن، اللي هي الداع الماسكولين. اوكي، يبقى انا كده عرفت ان احنا عندنا نوميناتيف واكوزاتيف. طب ايه النوميناتيف؟ النوميناتيف ده الجملة فيها فعل وفاعل، لكن الاكوزاتيف الجملة فيها فعل وفاعل ومفعول به. طب يا فرا وضحي لي اكتر، انا حاسس ان انا مش فاهم، حاسس ان انا عايز حاجات تسهل عليا اعرف امتى ان دي جملة اكوزاتيف وامتى دي جملة نوميناتيف. اول ما تلاقي عندك هنا verb sein على طول هتبقى الجملة nominative. فاكر verb sein؟ Ich bin, du bist, er, es, sie, ist. Wir sind, ihr seid, sie und sie sind. اوكي؟ طيب لو لقيت فيرب تاني بقى غير sein على طول accusative على طول. يعني أي فيرب غير sein accusative، أي فيرب غير sein accusative. يبقى احنا كده عرفنا ان في فيرب sein يبقى الزتسة بتاعتي nominative، أي فيرب غير sein accusative. اوكي، فساعتها هحط then. أنا عايزة المنهج بتاعك بتاع المدرسة يبقى سهل مية بالنسبة لك، فلو انت في أي وقت حسيت ان انت في حاجة مش عارفها ابعتلي على طول، عندك في الديسكريبشن هتلاقي رقم تليفوني، ابعتلي على طول وقولي ايه الجزئية اللي عايزني أشرحها لك جديدة وانا هشرحها لك واعمل لك فيديو بيها على طول وتنزلها. اوكي، المهم عندي انك تبقى فاهم والمنهج بتاعك يكون سهل عليك ويكون الدايتش قمة في السهولة وفي نفس الوقت وانت بتستمتع. طيب تعالى بقى ناخد مع بعض الإين. اوكي، احنا عارفين طبعا ان الداع، تعالوا كده نعملها مع بعض، داع والداس والدي، وعارفين ان الداع بتاخد تاخد ايه؟ الداع بتاخد والداس بتاخد والدي بتاخد زي. اوكي،
فدي طبعا حاجة معروفة كويس قوي. طب ايه اللي هيفرق يا فراو؟ ان الآية دي في حالة النوميناتيف، ولما اجي هكتبها إن هتبقى في حالة الأكوزاتيف. ايه ده؟ يعني أنا كده عندي حاجتين. عندي لما يكون عندي bestimmte Artikel اللي هما الدي والداس والدي، الدي هتتحول الأكوزاتيف لدن. لما ألاقي verb غير sein، ألاقي verb brauchen، haben، möchten، في فيربات كتير. اوكي، يبقى اي فيرب غير sein اكوزاتيف، ساعتها احط then. وفي ان بتبقى عايدة على الشخص، اوكي، اللي هو مين؟ الماسكولين. بدل ما هقول möchte، ها مثلا هي möchte die باستا essen. اوكي، يعني هو عاوز ياكل باستا، يبقى هحط إن مش هحط دايما بتكلم على الشخص اللي عايد عليه، بتكلم عليه بإيه؟ بإن في حالة الأكوزاتيف. يعني يا فراو تاني، هنا لو جالي جملة أعرف إن هي نوميناتيف لما يكون في verb sein. Ich bin, du bist, sie ist. Wir sind, ihr seid, sie und sie sind. طب وهنا هتبقى الجملة بتاعتي accusative في حالة لما يكون في أي verb غير sein. Zum Beispiel haben، möchten، brauchen، spielen. كل الفيربات دي عندك accusative، وعندك فيربات تانية كتير وهنشوفها مع بعض في الحل. جاهزين؟ تعالوا ناخد شوية أمثلة تبين لنا الموضوع شوية. هنا عندنا بيقول لنا إيه؟ fragst du أحمد oder her أحمد وده den Lehrer. أوكي، فراح قال له ja ich frage ihn. ich frage ihn. يبقى هنا أنت سألت أحمد، يبقى قال له أيوة أنا سألته. أوكي، أنا سألته، مش هقعد أقول بقى أيوة أنا سألت أحمد. لا لا لا، هنختصر الموضوع وهنقول أيوة أنا سألته. طيب نمرة 2 بيقول إيه؟ بيقول siehst du den Film؟ أنت اتفرجت على الفيلم؟ فراح قايل إيه؟ ja ich sehe ihn. أيوة أنا شفته. شاف إيه؟ الإن دي عايدة على إيه؟ بصوا كده معايا، عايدة على إيه؟ عالدين فيلم. إيه ده يا فراوي؟ يعني الدين فيلم. أوكي، يبقى هنا عندنا siehst du den Film؟ ja ich sehe ihn. أيوة أنا اتفرجت عليه. الإن دي عايدة على الدين فيلم. احنا ممكن أعملها لك كده عشان تكون واضحة أكتر. Hier ist der Anzug schick. أوكي، يعني لبس بدلة شيك. أوكي، أحلو ja hier ist schick. هنا الإيه عايدة على إيه؟ عايدة على الداع. طب في حاجة فرو، أنا ليه هنا حطيت إن ما حطيتش إيه؟ عشان في دين. أوكي، اوعى تنسى ده. هنا في دين هو اداها لك أصلا، موضحها لك إن هي أكوزاتيف، فأنت عشان كده حطيت إيه؟ إن بكل بساطة. طب وهنا حطيت لك ديا، أوكي، ومديك فيرب إيه؟ زين، يبقى على طول هتختار إيه؟ نوميناتيف، يبقى هتحط إيه عايدة على الداع. مش احنا قلنا هنا إن الداع بتاخد إيه، والداس بتاخد اس، والدي بتاخد زي. دي قواعد ثابتة ومهمة جدا، اوعى تنساها. هي ist das.
ist das Kleid schön? فراح قايل ja es ist schön. أيوة ده حلو. das Kleid hier عايدة على اس دي عايدة عليه على الدرس. اوكي وهنا also nominativ في verb sein. اوكي اللي بعدها kaufst du das Kleid؟ فراح قايل ja ich kaufe es. هنا verb kaufen ده verb accusative. اوكي بس خد بالك هنا verb هنا قصدي Entschuldigung معلش. هنا كلايد اللي هو الدرس بياخد ارتيكل ايه؟ بياخد ارتيكل das. يبقى هصرفها das بتتغير؟ nein. الدي بتتغير؟ nein. البلوغال بيتغير؟ also nein. يبقى هنا هنزلها as. مش هغيرها واخليها in. الحاجة الوحيدة اللي بتبقى in هي الA. لكن الأس زي ما هي أس والزي زي ما هي زي. أوكي هنا fragst du Mona؟ اسأل منى فقال يا ich frage sie. أيوة أنا سألتها. يبقى هنا زي دي عايدة على مين؟ عايدة على منى. sehr gut. هي kaufst du die Tasche؟ ja ich kaufe sie. يبقى عندنا هنا زي دي عايدة على مين؟ على دي تاشا. اوكي sehr gut. هي وبرضو مش هننسى ان verb kaufen ده verb accusative لكن في هنا ايه؟ في دي والدي دي ايه؟ ما بتتغيرش عشان كده حطيت زي. اوكي next Frage. Ist die Bluse preiswert؟ ja sie ist preiswert. اوكي يبقى هنا الزي دي عايدة على مين؟ على البلوزة. اوكي الزي دي عايدة على دي بلوزة. وهنا في verb sein يعني nominative بس كده كده مش هغيرها لأن دي ما بتتغيرش. طب هي besuchst du die Eltern؟ هو انت زرت your parent؟ فراح قايله ja ich besuche sie. أنا زرتهم. هما الزي دي عايدة على مين؟ عايدة على دي Eltern. أوكي طيب sind die Schuhe gut؟ هي الشوزة دي كويسة؟ حلو يا sie sind schön هي جميلة. يبقى زي عايدة على دي Schuhe. أوكي تعالوا بقى إيه نبدأ نحل علشان نقدر نطبق بشكل واقعي أكتر. أوكي جاهزين؟ يلا بينا يلا بينا. عندنا هنا نمرة 1 الأول اللي بيقول لنا إرجانسا. أوكي بإيه؟ هنعمل complete بدن دي دس. أوكي هنا محتاجة أكون حافظة الأرتيكل كويس قوي فأنا هساعدكم الأول وهديكوا الارتيكلز بتاع الفورتيتشاتس دي عشان تساعدكم ازاي تحلوا وتفهموا بشكل أفضل. طيب هنعمل ايه دلوقتي مع بعض؟ هنبدأ ان احنا نحلها واقول لكم على الارتيكلز. هي ich sehe ايه krimi gern يعني أنا بحب أتفرج على الجرايم. طيب كريمي بياخد أرتيكل إيه؟ افتكروا كده معايا أديكوا ثواني بس تفتكروا. أيوة der sehr gut. يبقى إيه؟ ich sehe der Krimi. ده أرتيكل der اللي بيتغير
يبقى لازم أول حاجة هبص عليها الفيرب. ده فيرب زين؟ لأ، ده فيرب ذهن بس متصرف مع إيش؟ يوحنا الفرو قالت لنا إن أي فيرب غير زين أكوزاتيف، أي فيرب غير زين أكوزاتيف، يبقى على طول هحط den sehr gut den Krimi. Super. Hier, wie findest du? رأيك إيه؟ wie findest du؟ رأيك إيه؟ في الفيلم. فراح قايل له lustig مضحك. طب الفيلم بياخد ارتيكل ايه؟ افتكروا، اديكوا ثواني تفتكروا. der فيلم. ايه ده كمان ده، يبقى كمان هيتغير. طب اول حاجة هبص عليها الفيرب. فيرب finden ده فيرب زين؟ nein. أي فيرب غير زين accusative. أي فيرب غير زين accusative. يبقى على طول هحط den. super. هي meine Eltern sehen talk show gern. يعني بابايا ومامتي بيحبوا يتفرجوا على التوك شو. اوكي، طب هنا ايه اصلا الارتيكل بتاع التوك شو؟ نفكر شوية، وحتى اللي مش عارف يحاول يخمن. اوكي، انا عايزة حتى اللي مش عارف يحاول يخمن. طيب احنا هنقول على طول انه بياخد دي sehr gut. طب ودي بتتغير؟ nein. مش هتفرق نوميناتيف ولا اكوزاتيف؟ مش هتفرق. يبقى على طول هحط دي زي ما هي. super. Ich finde Kulturprogramm sehr interessant. هو شايف إن الكالتوربروجرام مهم جدا. البرامج اللي هي الثقافية. طيب يبقى البرامج الثقافية دي أول حاجة تبص عليها إنك هتاخد الارتيكل بتاع البروجرام. أوكي، بس بداية البروجرام بروجرام ده برنامج. طبعا احنا عارفين ان ده بروجرام يعني برنامج. طيب كالتوا بروجرام، حاول تفكر وتقول الارتيكل قبليه. انا بديك دقايق تفكر. والله انا ذات نفسي عماله بحاول افكر معاك، حاسه ان انا نسيت اساسا ان الكالتوا بروجرام بتاخد ارتيكل ايه. بس ايه، انا معاك اهو. طبعا البروجرام بياخد داس يبقى هتبقى ايه هنا؟ اوعى تنسوا ان هنا لازم احط لكم الارتيكل عشان ما تنسوش تحفظوهم كويس. يبقى البروجرام هنبص لما ما نعرفش وننسى ولا ما ناخدش بالنا، يبقى نبص على الفورت التانية لانها بتاخد ايه؟ بتاخد داس. اوكي، يبقى على طول هتبقى داس. ليه؟ لان الداس ما بتتغيرش، بتنزل زي ما هي. اوكي، ايفا findet Zeichentrickfilm toll. اوكي، هنا Zeichentrickfilm بتاخد ارتيكل der. ليه؟ عشان فيلم بياخد ارتيكل der. طالما der اول حاجة هبص عليها الفيرب. اول حاجة هبص عليها الفيرب. عندنا verb sein؟ لا، عندنا verb finden. يبقى على طول أي verb غير sein accusative. أي verb غير sein accusative. sehr gut. يبقى على طول هنحط den. أوكي، هي mein Großvater
findet Nachrichten informativ. بتدينا معلومات كتيرة اللي هي إيه؟ اللي هي الأخبار. Nachrichten بتاخد article إيه؟ مين فاكر؟ Die Nachrichten sehr gut. يبقى على طول هتنزل زي ما هي، لأن دي ما بتتغيرش، super. Nummer 7. Ich sehe Sportschau jeden Tag. يعني هو بيتفرج على السبورت كل يوم. jeden Tag كل يوم. أوكي. طب Sportschau بتاخد article إيه؟ مين فاكر؟ Sportschau بتاخد article دي. sehr gut. يبقى على طول هنزلها زي ما هي. super. هي هنعمل بقى ergänzen بالإيا وده إين وده اس وده زي. أوكي. هنا جوليا نمرة 1. جوليا sieht gern Fern. أوكي. بتحب تتفرج على الTV. sieht 2 Stunden pro Tag Fern. يعني هي بتتفرج ساعتين في خلال اليوم. pro Tag يعني في خلال اليوم. يبقى هنا هتستخدم مين؟ هي مين اللي زيت؟ مين اللي زيت؟ جوليا زيت 2 Stunden pro Tag Fern. فهقول تاني جوليا ولا هقول ايه بقى؟ أيوة سامعاكوا. زي super. sehr gut. Nummer 2. Wie findest du den Film? ايه رأيك في الفيلم ده؟ فراح يقول له ich finde langweilig ممل. يبقى هو ich finde ايه؟ ich finde ايه؟ den Film. ده كده هيبقى ايه؟ يعني كده ممكن أحل يا بإيه يا بإين. يبقى لازم أعرف دي جملة nominative ولا accusative. verb finden ده verb sein؟ nein. وإحنا قلنا أي verb غير sein accusative. أي verb غير sein accusative. يبقى على طول هحط إن وأنا مغمضة. أوكي. Nummer 3. Die Sportschau ist toll. أوكي يعني رائع. fängt بيبدأ 20 Uhr an. هيبدأ الساعة 20. طيب يبقى احنا هنا عايزين نعرف ايه اللي هيبدأ. الدي Sportschau. يبقى هتحط سي. البرنامج هيبدأ الساعة كذا. أوكي. بدل ما هنقول دي Sportschau تاني هنقول على طول زي. Nummer 4. Ich sehe die Quizshow jeden Tag. Ich sehe sehr interessant. أنا بشوف إنه هو مهم جدا. يبقى على طول also sie. لأن هنا في إيه؟ دي. Der Dokumentarfilm ist interessant. مهم جدا. fängt 19 Uhr an. Hier der. طالما der أبص على الفيرب. في verb sein؟ يبقى على طول دي جملة ايه؟ nominative. sehr gut. يبقى هحط ولا إين؟ super. لكن لو كان في هنا verb غير sein كنا على طول حطينا إين. Okay, das Kinderprogramm ist 15:10 Uhr. Ist sehr lustig.
أوكي، مضحك جدا. يبقى إيه اللي مضحك جدا؟ الكيندربروجرام اللي هو as عشان فيه das. Sehr gut. Wie findest du die Talkshow؟ أنت إيه رأيك في التوك شو؟ فراح أقول له ich finde sie sehr langweilig. ممل جدا. Nummer 8. Die Nachrichten sind informativ. sind leider kurz لكن مع الأسف بتكون قصيرة. الأخبار دي بتدي معلومات كتير بس بتبقى صغيرة. طيب هنا die Nachrichten على طول sie. Siehst du gern die Krimi-Serie اللي هي مسلسلات الكريمي؟ فحلو يا ich sehe manchmal. أوكي، هي إيه بقى الإيش زيها؟ die Krimi-Serie. Ja, sehr gut. تبقى sie. Super. Was gibt Haha. Schaut. Okay. Im Fernsehen. Es gibt einen Krimi. هنا دي Sätze Akkusativ. بس هنا في راح أقول له gibt es؟ ja؟ راح أقول was gibt es؟ المفروض دي أعتقد إنها هايتا بس هي مكتوبة غلط. im Fernsehen هو إيه اللي هيجي النهاردة في التيفي؟ فراح أقول له es gibt einen Krimi. جاي فيلم Krimi. أوكي، فطبعا في es gibt يبقى على طول في السؤال gibt es، لأن إحنا هنعمل طبعا إن شاء الله فيديو عن الأسئلة بالإجابات، إزاي نكتب الإجابة بتاعة السؤال. أوكي. Das ist mein Freund Fern. Ich liebe أوكي sehr. أوكي، هي أنا شايفة إن الأسئلة محتاجة كانت مني شوية تعديلات، فإحنا هنكتفي بده النهاردة. Dankeschön. Bis bald. Tschüss.